السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنشرح مع بعض حالة مهمة جدا. الحالة دي هتهم كل الزملاء. هي حالة مش صعبة ولكن لازم نحطها في بالنا علشان بعد كده لما يجي لنا طفل زي ده نعرف ازاي ناخد فيه قرار ونعرف نفكر فيه كويس. ده محمد عمره كام؟ 5 شهور اول ما جه، دلوقتي حاليا 6 شهور. هو دلوقتي عمره 6 شهور. هو محمد كان عنده كحة من زمان، يعني هو كان بيكح من من نص رمضان. من 15 رمضان محمد عنده كحة. طبعا بياخد علاجات كتير جدا مش بيتحسن عليها، وجالي بتاريخ 8/4. فطبعا احنا لما كشفنا على محمد كان عنده برونكوسبازم، وكان طبعا كحة ببلغم عنيفة خالص. فاحنا كتبنا علاج، هو ما تحسنش صراحة على العلاج. ماشي، انا هقول لكم العلاج اللي احنا كاتبينه. احنا كنا كاتبين جلسات بالمكورتس وبيفنت، كنا كاتبينها كل 6 ساعات. ماشي، وكاتبين ايفروسبان، كتبنا جرعة بريكسول 5 ايام، وكالوبين نص قطارة كل 8 ساعات. بس انا لما لقيت الولد فعلا يعني انا شكيت بس ما رضيتش اخدها من اول مرة. كنت انا كاتب ان هو كويري كاو ميلك بروتين الرجي، حاططها في بالي ان ممكن يكون الولد ده متحسس من الالبان، بس انا قلت اديله فرصة شوية. وكتبنا فيجونوز وليميتليس فورتاليز. طبعا انا كشفت عليه بالالترا ساوند لانج، كانت الدنيا كويسه، ولكن كانت مشكلته في البرونكوسبازم، الكحه اللي مش بتتحسن خالص. برضه حطيت انتي ريفلاكس كده كبريسبيتيتنج فاكتور، قلت برضه حطه، وليفوهستام واليربان حطيته برضه كحاجه كده، يعني برضه بحيث ان احنا نشوف الدنيا فيها ايه. جه برضه في الاعاده برضه مش بيتحسن، لحد ما خدنا قرار برضه ادينا اعاده تانية مش بيتحسن. يعني تخيلوا احنا ادينا كام اعاده، يعني 23 وبعد كده يوم 18 وبعد كده 14 وكشف 8، شفنا يوم 14 وبعد كده شفنا يوم 18 وبعد كده شفنا يوم 23. فلحد ما خدنا قرار ان احنا ندخل لبن الهيرو بيبي اف اتش اللي هو بتاع مين. خدنا قرار ان احنا ندخل اللبن هيرو بيبي اف اتش علشان نشوف هل ده تكون حسيت البان وهي اللي مأثرة على صدره ولا لا. فاحنا ادينا لبن الهيرو بيبي اف اتش، بقالنا قد ايه بناخده؟ بقالنا كده 4 ايام. 4 ايام. طب الدنيا عامله ايه دلوقتي؟ تمام الحمد لله. طيب، هو مجرد ما خد اللبن الحمد لله وعملنا ريستريكشن لكون ميلك بروتين، الولد بدا يتحسن جدا زي ما انتم شايفين قدامكم كده. احنا هندي اللبن اسبوع كمان او 5 ايام كمان، وبعد كده احنا كده لسه ما شخصناش، احنا كده برضه لسه يعني شاكين. طب امتى بقى نبصم ان الولد ده فعلا عنده حساسيه من اللبن وهي اللي مأثره على صدره؟ ان احنا نوقف لبن الهيرو بيبي اف اتش تاني، هنوقفه تاني. لو وقفناه ورجع تعب تاني يبقى خلاص كده دي كاو ميلك بروتين الرجي جايه في صوره في صوره كف. ماشي، يبقى المفروض ان انا عشان اشخص حساسيه الالبان لازم امنع اللبن، بروتين اللبن، وادخل لبن يكون خالي بروتين زي الهيرو بيبي اف اتش او النيوكيت. بديه مثلا فتره مثلا من 10 ايام ل 14 يوم، وبنشوف مدى التحسن بتاع الولد. لو الولد اتحسن مش معنى كده ان هو خلاص يعني يبقى كده عنده حساسيه لبن، لا، لازم ادخل تاني اللبن اللي هو فيه بروتين لبن. ماشي، اللبن اللي كان بياخده الاول لو رجع تعب تاني يبقى انا كده شخصته بنسبه 100%. هل في تحاليل تشخص؟ مفيش تحاليل تشخص حساسيه اللبن في السن ده. ماشي، مفيش تحاليل تشخص، عشان كده احنا ما جربناش تحاليل. اكتر حاجه تشخص اللي هو اللي هو التشالنج تيست اللي احنا بنعمله ده، ان انا امنع اللبن ولا يتحسن، ادخل اللبن ولا يسوق تاني. فاهم؟ طب لو انا دخلت اللبن وما اتحسنش ما عندوش. حبيت بس ان احنا ننزل حاله بحيث ان الزملاء يعني يستفيدوا بالتوفيق.